موضوع كورنيش شط العرب يعني الضفة المقابلة لهذا الكورنيش يعني في قضاء شط العرب أقصد أنه ستبدأ المسوحات من السبت القادم إن شاء الله. هذه المسوحات ستبدأ نقطة البداية من جسر خالد وصولا إلى الجسر الإيطالي. المساحة راح تكون من ضفة شط العرب نزولا بحدود 150 متر، وطبعا مثل ما سوينا بهذا الكورنيش راح يكون الخط مستقيم بموازاة النهر دون تعرجات، يعني مع استمرارية النهر، لكنه نعمل أن يكون هذا أجمل شارع على مستوى العراق، وإن شاء الله لو وفقنا به والله سبحانه وتعالى وفقنا أن يكون من معالم العراق الحضارية ليس فقط من معالم البصرة. هذا الكورنيش إن شاء الله سيعيد الوجه البهي للبصرة الحبيبة.